مرحبا. هاي. Let's start. هيا نبدأ. حين وصل سعيد سين إلى مشارف حيفا قادما إليها بسيارته عن طريق القدس، أحس أن شيئا ما ربط لسانه، فالتزم الصمت، وشعر بالأسى يتسلقه من الداخل. وللحظة واحدة راودته فكرة أن يرجع، ودون أن ينظر إليها كان يعرف أنها آخذة بالبكاء الصامت. وفجأة جاء صوت البحر تماما كما كان. كلا، لم تعد إليه الذاكرة شيئا فشيئا، بل انهالت في داخل رأسه كما يتساقط جدار من الحجارة ويتراكم بعضه فوق بعض. لقد جاءت الأمور والأحداث فجأة، وأخذت تتساقط فوق بعضها وتملأ جسده. وقال لنفسه أن صفية زوجته تحس الشيء ذاته، وأنها لذلك تبكي. منذ أن غادر رام الله في الصباح لم يكف عن الكلام، ولا هي كفت. كانت الحقول تتسرب تحت نظره عبر زجاج سيارته، وكان الحر لا يطاق، فقد أحس بجبهته تلتهب تماما كما كان الإسفلت يشتعل تحت عجلات سيارته. وفوقه كانت الشمس، شمس حزيران الرهيب، تصب قار غضبها على الأرض. طوال الطريق كان يتكلم ويتكلم ويتكلم. تحدث إلى زوجته عن كل شيء، عن الحرب وعن الهزيمة، وعن بوابة مندلبوم التي هدمتها الجرارات، وعن العدو الذي وصل إلى النهر والقناة ومشارف دمشق خلال ساعات، وعن وقف إطلاق النار والراديو، ونهب الجنود للأشياء والأثاث، ومنع التجول، وابن العم الذي في الكويت يأكله القلق، والجار الذي لم أغراضه وهرب، والجنود العرب الثلاثة الذين قاتلوا وحدهم يومين على تلة تقع قرب مستشفى أوغستا فيكتوريا، والرجال الذين خلعوا بذاتهم وقاتلوا في شوارع القدس، والفلاح الذي أعدموه لحظة رأوه قرب أكبر فندق رام الله. وتحدثت زوجته عن أمور كثيرة أخرى طوال الطريق، لم يكفا عن الحديث. والآن حين وصلا إلى مدخل حيفا صمتا معا، واكتشفا في تلك اللحظة أنهما لم يتحدثا حرفا واحدا عن الأمر الذي جاء من أجله. هذه هي حيفا إذن بعد 20 سنة. ظهر يوم 30 من حزيران 1967. كانت سيارة الفيات الرمادية التي تحمل رقما ردنيا أبيض تشق طريقها نحو الشمال عبر المرج الذي كان اسمه مرج بن عامر قبل 20 سنة، وتتسلق الطريق الساحلي نحو مدخل حيفا الجنوبي. وحين عبر الشارع ودخل إلى الطريق الرئيسي انهار الجدار كله، وضاعت الطريق وراء ستار من الدموع، ووجد نفسه يقول لزوجته صفية: هذه هي حيفا يا صفية، هذه هي حيفا يا صفية. وأحس المقود ثقيلا بين قبضتيه اللتين أخذتا تنضحان العرق أكثر من ذي قبل. وخطر له أن يقول لزوجته: إنني أعرفها، حيفا هذه
ولكنها تنكرني، ولكنه غير رأيه. فقبل قليل فقط كانت فكرة قد خطرت له وقالها لزوجته: أتعرفين، طوال 20 سنة كنت أتصور أن بوابة مندلبوم ستفتح ذات يوم، ولكن أبدا لم أتصور أنها ستفتح من الناحية الأخرى. لم يكن ذلك يخطر لي على بال، ولذلك فحين فتحوها هم بدا لي الأمر مرعبا وسخيفا وإلى حد كبير مهينا تماما. قد أكون مجنونا لو قلت لك أن كل الأبواب يجب أن لا تفتح إلا من جهة واحدة، وإنها إذا فتحت من الجهة الأخرى فيجب اعتبارها مغلقة لا تزال. ولكن تلك هي الحقيقة. والتفت إلى زوجته، إلا أنها لم تكن تسمع. كانت منصرفة إلى التحديق نحو الطريق، تارة إلى اليمين حيث كانت المزارع تمتد على مدى البصر، وتارة إلى اليسار حيث كان البحر الذي ظل بعيدا أكثر من 20 سنة. شكرا للمشاهدة. Thank you for watching. سلام. باي.